يقول الشاعر علي بن بلال اليامي: إن كان يمديني عرفت أمسي واليوم، عز الله إن اليوم ما هو بمثل أمس، اللي يذم الطيب يمدح لي الثوم، ويعذرب البن المهيل وانا عمس، ولا شي لا ينقد علينا له القوم، يقوم لا يرجم بنا من ورا الشمس، يا راعي ام اربعة حلق واربع سهوم، املا الحزام وحط في بطنها خمس، ترى العرب يحيون عادات وسلوم، من خوف تطمسها رخوم العرب طمس.